وجراء واحد المباراة مع المغرب الفاسي اللي كانت عرفت أحداث شغب وعرفت واحد العدد ديال الأمور اللي اتخذت على إطرها الجامعة واحد المجموعة ديال القرارات. اجتمعت المصالح الأمنية والمجلس البلدي والسلطات الوصاية وخذوا القرار ديال الإغلاق، لكن لأجل تبريره ماشي غير في الجانب الأمني ولا في الجانب اللوجستيكي، خداو القرار ديال عرض واحد الخبرة، يعني تعرض الملعب لواحد الخبرة. فعلا كانت خبرة اللي بينت أنه كاين واحد الاختلالات في البنية ديال الملعب، واللي للأسف الشديد كانت موضوع إصلاح من طرف مندوب ديال الشبيبة والرياضة بواحد الميزانية ضخمة، واللي مباشر في 2014 دونك بعد 3 سنين تقريبا ولا داك المدرجات آيلة للسقوط. يعني كاينه واحد الشبهه ديال اختلاس المال العام ما تذكر عليها حتى واحد. تم اغماض العين على هذه القضيه، وطبعا مع الاحتجاجات ديال المواطنين ومع ردة الفعل اللي كانت شويه من طرف الفرقاء، عاود داك الضغط خلاهم يجيبوا واحد المختبر ديال ال بي دي جو اللي هو مختبر يعني وطني، واللي ما يمكنش يشكك الواحد في النتائج ديالو. فدار نفس الملاحظات لانه حقيقه كاين وضع مختل في البنيه ديال الملعب، لكن ما كتهددش السلامه بهذا المنطق اللي كيقولوا ما راه لا دخل شي واحد غيريب ولا هذه ولكن الهاجس الامني هو اللي خلاهم يستندوا على ذاك التقرير ديال ال بي دو جو. وانا كنت اقترحت على الاخوان في المكتب واحد الوقت، قلت لهم ودي في العاود اللي تنوضوا بالباله غتمشيو طعنوا في المحكمه في الخبره، والمحكمه تعين خبره مضاده وغتحسم بشكل قضائي، بعيد على واش السياسه اللي داخله تما ولا الجانب الامني ولا الجانب السلطه، ولا نبقاو نكيلوا الاتهامات لهذا الفريق وهذا الفريق يقول لواحد اخر. منين يتبناو التقرير ديال ال بي دو زو كان من المفروض نمشيو واخا نطلبوا كاع خبره دوليه تجي. ولكن اللي مهم في هذه العمليه كلها انا تنقول هو كان خاص الضغط على يتفتح التحقيق في دوك الاختلالات اللي كاينه في البنيه ديال المؤسسه. طبعا كل شيء كان تيعرف علاقه هذاك المندوب ديال الشبيبه والرياضه بالعامل ديال الاقليم السابق اللي مشى. فشنو كان الجواب بالنسبه لنا في الاجتماعات الرسميه؟ هو اننا غنتصلوا بوزاره الشباب والرياضه وراهم غيعطيونا واحد الميزانيه باش نصلحوه. طبعا ديك الوعود الانتخابيه سهله، غتمشي على التوزير ما يقول لك ما نصلحلكش الملعب، يقول لك ايه داكور، ولكن مش من ميزانيه واش من افق واش من تاريخ. كان كيخص وزاره الشبيبه والرياضه تجي عاوتاني دير خبره ديالها باش تحدد الكلفه ديال المشروع. ومن الناحيه السياسيه ما كانش من حق الوزاره، وهي يلاه رخصت للمندوب ديال الشبيبه باش يصلح الملعب بواحد الميزانيه ضخمه، عاوتاني من بعد 3 سنوات تقول له اجي نعطيك ميزانيه اخرى. دونك كان تواطؤ ما بين المندوب ووزاره الشبيبه والرياضه، كان خاص يتعطل الاصلاح باش على الاقل يتبرر من الناحيه المنطقيه. وانا كنت في الحقيقه تبعت واحد الجمعيه سميتها الجمعيه ديال الاحرار اللي كانت ضغطت فعلا وكانت باغا دير واحد الوقفه احتجاجيه. وعيط لي السي عبد الله الحافظ انا والسي حسن وقال لنا الله يخليكم سيروا جلسوا مع دوك الجمعيه وفهموهم وديوا ليهم التقرير ديال الخبره وشرحوا لهم هذا الوضع هذا. قلنا له علاش حنا بالضبط اللي غنمشيو انا والسي حسن؟ دا ملف ما كيعنيناش حنا، دا ملف كيعني رئيس المجلس. باي صفه غنمشي انا نجلس مع الجمعيه؟ غدا تجي جمعيه اخرى تقول لي اخويا السي جواد علاش جلستي مع هذوك، شنو كيمثلوا، ولا علاش عطيتي هذا التبرير، ولا كيفاش واش حنا كنتبناو بعدا هذا التبرير وكنتبناو داك التقرير ولا ما كنتبناوش. في هذه النقطه بالضبط شنو وقع ديال الوقفه احتجاجيه مع المنع؟ انا غادي في هذا المثال. فاشنو وقع منين رفضنا انا والسي حسن باش نجلسوا معاهم؟ طلبنا عبد الله باش نعطيوه نسخه من التقرير، وعطيناه نسخه من التقرير واستدعاهم وجلس معاهم السي عبد الله الحافظ شخصيا وعطاهم هاد الوعود. احنا راه ماشي احنا اللي مانعين، راه التقرير ديال ال بي 2 او
وراه عندنا وعد من عند وزير الشبيبه والرياضه، راه حنا مشينا عنده للرباط وراه جلسنا معاه وراه غادي نعطيه، ودابا لا داعي باش ديروا هذه الوقفه. طبعا الاخوان ما يمكن الا يكون عندهم امل في الاصلاح، لان ما كاينش شي واحد كيدير وقفه من اجل الوقفه، كانت الرغبه ديالهم هي ياخذوا، ولكن ماشي غير وعد، ياخذوا التزام بان الملعب فعلا غيتصلح. وانا حضرت مع اللجنه اللي قامت بالدراسات الافق ديال اصلاح الملعب، هما كانوا صاوبوا واحد البرنامج باش يرازيو الملعب اون توتاليتي، وداروا ماكيت بانه غيداروا حوانت في هاد الجهه وغيداروا كذا، والملاعب غتستوعب تقريبا واحد 17000 ديال الزوار ولا ديال المتفرجين. فسوقوا لواحد الملعب بمواصفات دوليه، ولكن تبين لهم مع الوقت بان وزاره الشباب والرياضه ما يمكنش تفينونسي في حدود واقيلا شي 3 المليار اللي كانوا دايرين سميتو، بداو كيتنازلوا كل مره غادي حكا نعاودوا غير الجنبات ديال اللي فيها الشقوق وكذا، شويه نديروا شي اجراءات، وبداو تيديروا دوك الاجراء ديال اعاده دوك لي فيستيير، بدا الزواق. المواطن كيتيق صافي منين بدينا كنصاوبوا لي فيستيير، دونك راه المشروع كاين ودونك راه غادي يتجهز. انا كنقول لك اليوم وحنا غادي نصوتوا في الدوره ديال 7 ماي المقبل على، غادي نعطيكم الوثيقه تنشروها، اصلاح الملعب في ظرف 3 سنوات ابتداء من نهايه الدراسات. 3 سنوات، الافق هو 2022، بمعنى الفريق الاتحاد الرياضي القاسمي غادي يبقى كيلعب خارج اسوار ملعب العقيد العلام الى حدود 2022. وانا كنت